السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال ستاتيستيك ولكن خاص بدوزيام اني كولاج. دونك دوك الجوج اللي درت في الاول ديال بروميير اني و دوزيام اني، ولكن بروميير اني تما كيحبسوا وغنكملوا على دوزيام اني. دونك خديت لي ميم نوت ديال لي زيلاف وخديت طابلو كيفاش عمرناهم. دونك غنذكروا واخا هادشي درتو في الفيديو السابق، يعني خصكم تضروا تشوفوا من داك الفيديو بان هاد الطابلو هذا كنحاول نجمع فيه هاد لي دوني هادو باش ما يبقاوش مشتتين ليا هكا. كنجمعهم مثلا 8 لا فالور 8، شحال من واحد عنده لا فالور 8 كنقلب 1 2 3 كنحطهم 9 وكنبقى غادي هكا. عندي ليفيكتيف هو حطيته يعني لو نومبر ديال هادوك اللي جابوا ديك لا نوت 8. انا حطيت ليفيكتيف اللي غنزيدو دابا في هاد لا سيونس هو ليفيكتيف كومولي. دونك كومولي كنعنيو بها تراكم، يعني كنراكم بحال كنجمع. دونك غنمشي نكمل هنايا كيفاش كنعمرو هاد لي كاز ديال ليفيكتيف كومولي. كنبداو من الاولى. اشنو عندي هنايا؟ ليفيكتيف الاول هو 3. دونك هنا كندير 3. كنجي هنا شنو كندير؟ كنجمع ليفيكتيف ديال لا فالور كونسيرني، حيت هادو هما لي فالور دابا، مع ليفيكتيف دو لا فالور بريسيدونت، يعني كنجمع هذا مع اللي قبل منه كيعطيني 6 باردون. درت لا ملتيبليكاسيون 6. عاوتاني كنجمع هادو مع هذا باش يعطيني هذا. دونك هاد الجوج كيعطيوني 6 بلس 1 هي 7، وكنبقى غادي هاد 7 هادي كنجمعها مع 1 كتعطيني 8. 8 اي 0 8. هادو كاملين كيعطيوني 8 بلس 6 14 بلس 3 17 بلس 4 21 بلس 1 22 بلس 3 25 بلس 9 29 plus 0 29 plus 2 31. باش كنعرف بلي هادشي ديالي صحاح ولا ما صحاحش، دونك ردوا معايا البال ملي كنلقى ليفيكتيف توتال، حيت في الاخر شحال خاص يخرج ليا، شحال لو نومبر ديال هاد لي نوت هادو الا حسبناهم 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 فوا 3 هي 24 25 26 27 28 29 30 31. خرجتني 31. هذا هو ليفيكتيف توتال، يعني ماشي نتوما 20 تلميذ في القسم، يعني خص تخرج لك هنايا 20 في ليفيكتيف توتال. هذا ليفيكتيف كومولي. اذا ليفيكتيف كومولي باش نديرو لا ديفينيسيون ديالو شنو هو؟ الا بغيت ليفيكتيف مثلا ديال هاد لا فالور هادي، حيت كلشي ليفيكتيف ديال هاد لا فالور، ليفيكتيف كومولي ديال هاد لا فالور هذا شنو هو؟ هو لا سوم ديال هاد ليفيكتيف ديالها مع لي زيفيكتيف ديال لي فالور بريسيدونت. يعني غير باش نقول لكم لا ديفينيسيون، ما الا فهمتو هنايا راه مزيان كيفاش تعمروا الجدول. دونك غندير لا ديفينيسيون. دونك لي زيفيكتيف cumulés sont، دونك شنو هما؟ لا somme يعني المجموع، la somme de l'effectif de la valeur concernée. Est-ce qu'on peut dire la valeur concernée? La valeur concernée يعني مثلا بغيت هاد 17 هادي بحال ما كاينش هاد 17، كنجمع بعدا ليفيكتيف ديال هاد لا فالور هادي، كنجمع هاد ليفيكتيف هذا مع من كنجمعو مع لي زيفيكتيف دي فالور بريسيدونت، مع هادو اللي دازو. دونك دو لا فالور كونسيرني يعني المعنيه اي لي زيفيكتيف دي فالور بريسيدونت. دونك هذا هو ليفيكتيف كومولي. غنمشيو دابا نشوفوا لا فريكونس. فريكونس هو التردد، يعني التردد ديال هاد مثلا ديال النقطه 8 التردد ديالها شحال هو؟ هاد لا فالور 8 اللي كنسميوها لا فالور شحال هو لا فريكونس ديالها؟ كيفاش كنحسبوا لا فريكونس ديالها؟ كناخذوا بعدا شحال من واحد جاب هذيك 8 يعني ليفيكتيف ديالها، وكنقسموا على ليفيكتيف توتال. مثلا عندنا 5 ديال التلاميذ في القسم جايبين 10، بغينا نعرفوا لا فريكونس ديالهم، كنهزوا داك العدد شحال من واحد جاب 10 قلنا 5، كنقسموا على العدد الاجمالي ديال التلاميذ، هذاك هو ليفيكتيف توتال، دونك العدد الاجمالي. اذا كنهز هنا بغيت لي في لا فريكونس ديال 8 غنهز ليفيكتيف ديالها 3
يجوا لي ديفيز باغ لا فريكونس توتال اللي هو 31. دونك غنديرو 3 غنهزو لا كالكولاتريس. دونك انا في لا ستاتيستيك ضروري نستعمل لا كالكولاتريس. دونك 3 ديفيزي باغ 31 كتعطيني 0,09 تقريبا 0,1. كنمشيو عاوتاني بغينا هنا عاوتاني لا فريكونس ديالنا بحال لا فريكونس ديال 8 حيت بجوجهم عندهم ليفيكتيف 3 ديفيزي باغ 31 دونك 0,1. كنمشيو عاوتاني 10 لا فريكونس ديالو هي 1 ليفيكتيف ديالو هو 1 دونك اون ديفيز 1 باغ 31 كتعطيني لا فريكونس. وكنبقاو غادي حتى كنعمرو لي فريكونس كاملين. ولا فريكونس توتال عاوتاني خصنا نلقاو فيها 1 يعني الترددات كاملين الا جمعتيهم الا جمعتي هاد الترددات كاملين حيت ملي غنمشيو نديرو لا فريكونس كيميلي بحال كيما درنا هنا عاوتاني. هنا عندي 0,1 غنجمع 0,1 بلس 0,1 هي 0,2 وكنبقى غادي عاوتاني كنعمر هادو. نتوما غنخلي لكم هاد العمليه باش ديروها نتوما ولكن في الاخر هنا خصك تلقى 1 يعني ملي تجمع هذا مع هذا كيعطيك 0,2 غتجمعو مع هذا كيعطيك هادي كتجمعو مع هادي في الاخر الا جمعتي هذا مع هذا خص يعطيك 1. هذه هي لا فريكونس كومولي. اذا لا فريكونس بعدا شنو هي باش نديرو لا ديفينيسيون ديال لا فريكونس et le quotient, la fréquence d'une valeur et le quotient de l'effectif par l'effectif total. Donc la fréquence d'une valeur d'une série, donc la série statistique هي هذه كامله كنسميوها متسلسله احصائيه دون سيري ستاتيستيك اي دونك قلنا خارج نديرو القسمه اي لو كوسيون دو ليفيكتيف ديال من دو سيت فالور cette valeur par donc كنقسمو على l'effectif total par l'effectif total. دونك هذه هي لا فريكونس. دونك نتمنى انكم هذا الشيء حاولوا ديروا طابلو نتوما وحاولوا هذا الشيء اللي قلت لكم دابا. تقدر كاع انت الا بغيتي دير خدمه مزيانه تاخذ لي نوت من غير هادو اللي خديت انا باش ما ديرش هادشي اللي درت. دير لي نوت مثلا خذ مثلا القسم ديالكم شحال فيه من الاف وحط ليهم لي بوين من عندك حط لي بوين ودير جمعهم في ان طابلو. دير ليفيكتيف كدير ليفيكتيف كومولي كدير لا فريكونس وكدير لا فريكونس كومولي. ومن بعد غنمشيو لاهم حاجه اللي هي كيفاش نحسبوا لا موين. دونك كومون كالكولون لا موين دون كلاس. يعني مثلا عندي لي نوت ديال لي زيلاف كيفاش كنحسب معدل القسم وراه كتلقاو حتى في النتيجه ملي كتشدوا النتيجه كتلقاو معدل القسم في النتيجه وبزاف منا ما كيعرفش شنو داك المعدل كيفاش كيتحسب. اذا هو اللي غنشوفوه في هاد لا سيونس هادي. وقبل ما نمشي نحسب لا موين ديال هاد لا كلاس هذا غنحاول ندير لكم مثال بسيط باش تعرفوا بعدا كيفاش كنحسبوا لا موين. الا خدينا مثلا غير 4 اليف يعني غناخذ 4 تلاميذ. مثلا عندي واحد القسم فيه 4 ديال التلاميذ واحد فيهم جاب 7 واحد اخر جاب 13 واحد اخر جاب 13 والاخر جاب حتى هو 13 يعني 3 جابوا 13 وواحد جاب 7. نورمالمون لا موين ديالهم بطريقه سامبل شناهي كنجمع لي نوط ديالهم كنقسمهم على شحال كنقسمهم على عدد التلاميذ اللي هو 4. دونك لو نومبر دي زيليف اي 4 يعني ليفيكتيف توتال هنايا هو 4. دونك 7 بلس 13 بلس 13 بلس 13 ديفيزي باغ 4. ياك كاين واحد ليليف غيجي يحسب لك غيقول لك 7 بلس 13 بلس 13 بلس 13 ديفيزي باغ 4 وكيحسبها كتعطيه على موين مزيان. كاين واحد ليليف اخر شنو غادي يدير غيقول لك عندي 13 غادي يدير 13 فوا 3 بلس 7
واش كاين فرق بيناتهم في النتيجه؟ ما كاين حتى شي فرق، غير هذا بالضبط يعني نقص الخدمه على راسو. عوض ما بقى يحسب 13 زائد 13 زائد 13 دار 13 في 3. وهذا الشيء اللي علاش حنا اصلا درنا الطابلو. يعني عوض مثلا 8 ما نقولوا 8 زائد 8 زائد 8 شنو غادي نديروا؟ غنضربوا 8 في 3. اذا هكا كنحسبوا لا موين انطلاقا من الطابلو، كيسهل عليا. دونك كنديروا 8 فوا 3 بليس عاوتاني شحال من 9 عندي 3. عوض ما نمشي عاوتاني ندير 9 زائد 9 بليس 9 بليس 9. دونك 9 فوا 3 plus donc la valeur fois l'effectif 10 fois 1 plus 11 fois 1 plus هذه غتعطينا 0. donc 3 fois 6 حيت 12 fois 0 هي 0. 13 fois 6 plus 14 fois 3 plus 15 fois 4 plus 16 fois 1 plus 17 fois 3 نطول هذا شويه بليس 18 فوا 4 بليس هذه غتعطينا 0 20 فوا 2. دونك ديفيزي باغ كوا؟ باغ لو نومبر توتال ديال لي زيليف اللي هو ليفيكتيف توتال اللي هو 31. دونك هي اللي مسحنا هنا حيت عندي 31 تلميذ. ديفيزي باغ 31 وكنهزو لا كالكولاتريس ديالنا وكنحسبو. غير هو ردو البال. دونك 8 فوا 3 كنحسبوها هي الاولى 24 plus 9 fois 3 27 وكنبقى غادي حيت لا ملتيبليكاسيون دابور يعني خص الاسبقيه اللي دار. كنحسب هذا زائد هذا في هذا زائد هذا حتى كنجمعهم كاملين وكندير عمليه الجمع وكنقسم على ديفيزي باغ 31 وهكا كيعطيني. دونك كتكملوا نتوما من عندكم كيعطيك لا موين دو لا كلاس وهي اللي كتلقاو في النتيجه في الاخر ديال الدوره ولا في الاخر ديال السنه. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.